الحمد لله الذي زين السماء بالكواكب والسيار وأحيا الأرض بمياه العيون والأبحار كور النهار على الليل وكور الليل على النهار خالق الجنة والنار ورازق الحيتان في البحار للمؤمنين جنات تجري من تحتها الأنهار وعذب المنافقين في الدرك الأسفل من النار ونشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله المختار وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار خصوصاً على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأبرار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم